السلام الله عليكم الخوت. المهم البارح كنت في واحد الجولة في طنجه، ومع طاحت الشتا بانوا لي شي ناس، شي دراري مساكن متشردين ناعسين في الزنقة. المهم واحد الحاله يرثى لها بالرجوله، واللي ما في دين امه رحمه اي يخوي الكروه من الاحسن. المهم اللي غادي نقول لكم، واش هاد الناس، هاد الدراري، هاد القصيرين، ما عندهمش عائلتهم؟ واش ما عندهمش والديهم؟ المهم من الاخر، هاد الناس، فهمتي، واش عايشين ماشي في الوطن ديالهم؟ هاد الوطن كيفاش حتى ما يحنش في هاد الدراري هادو؟ غادي تقول ليها شنكاره، واش شنكير كيفاش خرج ليه؟ كان هو جبر راسو في وسط اسره واكلين شاربين بخير وكذا، راه لقى راسو يا اما تيقولوا له خرج جيب ما تاكل، ولا خرج خوي الدار، ولا شي حاجه. كتلقى الاغلبية ديالهم les transports، تقول لي كيفاش سافر هو من كازا حتى لطنجه؟ راهم تيشدوا هاد الترانات ديال السلعه، ديال النقل، ديال السلاح وكذا. الصاد ما تكونش حمار حتى لهاد الدرجة هادي، عيش معنا الواقع. المهم بغيت نقول لكم راه ال motherfucker لهذا الوطن هذا اللي ما تيحنش في ولادو اصاحبي، اللي تيخلي ولادو اصاحبي ضحكه الزنقة اصاحبي. بلا ما نزيدو نطولوا وطفي الضو اصاحبي.